متابعينا الاعزاء، طبعا وصلت الثلاجات السامسونج الاصلي التايلندي. طبعا هذا الاسم سامسونج، متوفر به ثلاث الوان: اللون الابيض والستيل واللون الاسود. اللون الاسود هو جام. نشوفكم الداخل مالتها. الداخل مالتها حتى نحكي لكم عليه، الاكثرية يعرفون اللي ماخذين سامسونج، LG، الهيتاشي، يكون بخاخ، نظام بخاخ، ضمانه 20 سنة بالماطور والهيكل سنه. طبعا السيبايات مالته تكون جام. هذا الحجم 24، حجم 24، والحجم ال 22 هذا قدامكم موجود. الرقم يقرا ايش قد؟ 6000. هذا الرقم مالته 6642. متوفر به ثلاث الوان: الابيض والستيل والاسود. اكرر، الاسود يكون الباب مالته جام جام. تمام. عندنا توصيل داخل بغداد. راح اخلي رقمي على الفيديو. للاستفسار اكثر مراسلة الصفحة ومراسلة الواتساب.